السلام عليكم. شفتوا هذا الفيديو غنشوفه مسجل بكامتازيا، ولكن ابخي لانترو. السلام عليكم. اليوم غنشوفوا الفيديو الثالث ان شاء الله، كيفاش غادي نمونتيو فيديو انطلاقا من مجموعه ديال لي ميديا اللي غادي نبورتيهم، مصورين بكاميرا ولا مصورين بهاتف نقال او صور. المهم قلنا لي ميديا هما تسجل الصوت، فيديو، اوديو ولا صور. من اول خصني انبورتي لي ميديا اللي غنخدم عليهم. انبورتي لي ميديا، انبورتي كاع لي ميديا اللي عندي، نشوفوا الانواع ديالها. اذا هادو سون دي فيديو، الرمز ديالهم هادو سون دي زيماج، صور، هذه صورة وهذه فيديو. اذا اولا انبورت المجموعة اللي غنخدموا عليها. اول شيء خصني نجليسيو داكشي بالترتيب اللي بغيت انا. اولا غادي نجليسي مثلا الانترو. اي شان في اليوتيوب راه تيكون عنده واحد الانترو، تيكون عنده واحد اللوغو ديالها. بالنسبه لي انا مثلا عندي انا هاد الانترو ديال لاشين ديالي، اذا كنحطها هي الاولى. ثم غادي نزيد نجيب واحد لو تيتر. مثلا هاد الفيديو ندير عليه واحد لو تيتر غنديرو فوق واحد ليماج. نجيب هاد ليماج. اذا لو فيديو ما نقدرش نزيد فيه الا كان مصوب، ما كنقدرش نزيد فيه، ولكن نقدر نقص منه. ولكن ما نقدرش نزيد نمد. عكس الصوره نقدر نمددها طول ديال واحد الزمن، واحد الوقت، ونقدر نقص منها لحد اللي كانت. درت شي خطا كنرجع ديما نجليسيها حتى كيبان ليا باش نسودي مع كيبان ليا واحد الخط اصفر بيناتهم. كنشوف في الصوره هنا ماشي قد الكانفا، قد الفيو، قد ليكرون اللي عندي اللي غادي تخرج، اللي عندي انا بار ديفو دايرها. اذا فقط كنجر. ثم غادي ندير واحد انوتاسيون ولا واحد لو تيتر هنايا. مثلا هنا كتبدا هنا لانترو، وهنا ندير واحد لو تيتر. الا بغيت لي تيتر ولا الكتابه كنمشي للانوتاسيون. هنا عندي انواع، اما نكتبها في ليشي، نكتبها في السحابه، نكتبها في الاسهم، ولا نكتبها عاديه. هادو في الصون بازيك. بغيت تو يبانوا ليا كلهم. ونشوف انا الا بغيت نكتب على واحد خلفيه اي لون، نكتبها في دائره، نكتبها في هذا. انا غنكتبها عاديه انجليزي، نجيبها فوق التصويره. الميزه ديال كامتازيا ان نكتب بالعربيه ولا نكتب بالفرنسيه، ونكتب في ليكرون في رساله. مثلا كامتازيا، نقلب مثلا كتبتها بالعربيه. مثلا اول مشروع فيديو. اذا تكتب بالعربيه بكل سهوله. اذا تنشوف هنا بغيت هذا الخط نكبرو نعطيه. كنشوف هنا واحد الدائره فيها واحد العلامه، هذا كنكليكي فيها. ممكن نحطو فين ما بغيت. كان في الوسط راه كيبان لي خط اصفر، هنا راه في الوسط مسونطري. وكنمشي لي بروبريتي، نسيليكسيوني هاد البروبريتي ديال لا نوتاسيون ديال لو تيتر. اذا كيظهر ليا كلهم هنا تيبان ليا بروبريتي دو تيك. اذا كنشونجي لو تام، بغيت نشونجي لو تام بوليس، النوع ديال الخط مثلا غنكتبها باريال. غنشونجي لا كولور، مثلا نستعمل لون ازرق. نزيد في لا طاي، لالينيومون في الدروات ولا اغوش ولا. اذا هنا مسونطري في الوسط اوريزونطالمون او فيرتيكالمون. عندي هنا الكروه كنحرك فيها، غنجيبو في الوسط. وعندي هاد الدائره الصغيره الا بغيت ندير واحد الروطاسيون، ندور الكتابه كيما بغيت. اذا نشوف، اذا كنشوف هنا غير كيسالي لهاد لانترو بان ليا الصوره كاين شي حركه بيناتهم. لان هنا كتدخل الدور ديال لي ترانزيسيون ولي كومبورتمون. ممكن ندير ترانزيسيون بين الفيديو الاول والصوره، اختار الترانزيسيون اللي بغيت. كاين مجموعه ديال لي ترانزيسيون. مثلا نختار هاد الترانزيسيون. ملي كنختارها كتجي هنا الوسط كتبان ليا ديال بالخضر. الترانزيسيون بغيت نزيد لها في المده ديالها كنمددها، بغيت نقص من المده ديالها هو من الافضل نقص المده ديالها باش تبان ليا لاطرو كلها. وكتبان هذه سيتان ترونج. هاد الكتابه حتى هي كتشوفها بان كتابه جامده. كنمشي للكومبورتمون ونشوف النوع ديال الكتابه اللي بغيت ندير. اذا اولا نسيليكسيونيها ونشوف الكتابه مثلا كيفاش بغيت تكون. نشوف مثلا هذا نجليسيا فيها ونشوف الطريقه اللي باش تبان لي وكتمشي. كنشوف كيفاش كتدخل الكتابه. ثم ما عجباتنيش هاد الكتابه، سيبريمي لي في. كنحيدو هاد لي في اللي درنا، بريمي هاد لي في كاع لي في اللي درنا. كترجع الكتاب قلب على مثلا نشوف هادي الفاد فوندي، نشوف هادي نشوف اللي غادي تعجبني نستعمل هادي. اذا الان كنرجع للملتي ميديا. جبنا الانترو، درنا واحد ترانزيسيون،
ودرنا واحد الكتابه فوق واحد الصوره ودرنا واحد كونبورتمون باش ما يبقاش عندي لي تراك يتزادو. ممكن هاد الجوج ليماج وليكريتير ممكن نجروبيهم جروبي تيوليو عندي في تراك واحد. اذا الان غادي نزيد دي فيديو، غنجيب هاد الفيديو ونزيد مثلا ديال لا مير. اذا كنشوف ان كل فيديو عنده اوديو ديالو، هاد الاوديو انا مبغيتوش بغيت نحيدو، اذا كنكليكي بالدروات سيباري لا فيديو اي لوديو. اذا نسيباريهم، كيطلع لي الاوديو نسيباري هذا فيديو اي اوديو. اذا هنا الاوديو مبغيتوش غنسيبريمي، كليك دروا وسيبريمي، بقى عندي الفيديو بدون موسيقى. جبت انا موسيقى من عندي، اوديو من عندي، نجليسي الفوق ولا لتحت على طول من بدي ديال لو تيتر. كنشوف ان هاد الاوديو اللي جات طويل بزاف ما غاديش نستعملو كله. اذا كنزومي كنصغر الزوم ديال لي تراك وكنقطع الموسيقى لحد الاخير. اذا باش كنقطع كاين جوج اداتين، كاين المقص كنقطع به واحد الحيز، وكاين اداه ديفيزي يعني نقسم هاد الموسيقى على اثنان، وهاد غنسيبريمي. اذا كنولي عندي الانترو ثم كتبدا الموسيقى مع. اذا كنشوف الدخل ديال الموسيقى، دخل الموسيقى حاده، وحتى في الخارجه كتبقى موسيقى حاده. انا غندير واحد ليفي على هذا الصوت. كنمشي ايفي اوديو، كاين بزاف ديال لي زيفي اوديو. سيبريسيون دو بروي الا كان واحد البروي، فوندي على لابروش، فوندي اون سور، فاد ان وفاد اوت. كنجليسي فاد ان، كنجليسي فاد. ملي كنجليسي الفاد ان وفاد اوت ممكن تبان ليا واحد البوان، هاد البوان كنتحكم فيه انا. اذا بغيت الموسيقى تكون خافته في الاول، وفي الاخر من يبغي يسالي الفيديو عاوتاني تكون خافته، راه كاينه حتى هنا. ثم غندير واحد لي ترانزيسيون بين ليماج الاولى والفيديو الاول. نستعمل اي ترانزيسيون بغيت، دير هادي، وفي بين فيديو اخر وفيديو اخر ندير مثلا العكس ديالها. اذا بغيت نشوف هاد الفيديو الاخر، هادو سون دي ترانزيسيون. صار اللي بغيت نطور هاد الترانزيسيون راه كنزيد فيها، بغيت نقصرها كنصغرها باش تدوز بواحد السرعه. هاد الفيديو مثلا دابا ليا طويل، راه بغيت نقص منه. كاين جوج طرق، الا كنشد المؤشر كنحطو فين بغيت نبدا، تيبان ليا هاد الحيز. بغيت نقطعو مثلا حتى لهنا، هنا كتقول لي شحال غادي تقطع ديال الوقت. بغيت نعرف نقرا غير هاد بوحدو. الا بغيت نقطع هاد الحيز كنمشي للمقص كيقطع لي هاد الحيز كله وتيسودي في نفس الوقت. اذا نشوفوا مثلا هنا راه عندي في هاد الفيديو 51 ثانيه. مثلا الا بغيت نقطع واحد الحيز، بغيت نحيد هذا وقطعت، اذا كترجع فيه 46 ثانيه. مشيت لي ميديا وغنزيد هاد ليغل. هاد ليغل كاين مصور واحد الخلفيه خضراء. كيفاش غنزيل هاد الخلفيه على هاد ليغل ويدخل ليا مثلا فوق هاد البحر مثلا؟ اذا كنحط الفيديو اللي بغيت اللي فيه الخلفيه الخضراء فوق الصوره ولا فوق فيديو اخر، وكنمشي لعند بليس ايفي فيزيال سيبريسيون كولور. كنهز هادي ونحطها في بروبريتي. اذا ملي كنجيب هادي نحطها فوق الفيديو كنمشي لبروبريتي ديال الفيديو، شنو هو الكولور اللي بغيت نحيد الخضراء، كنهز بيبات وكنسيليكسيوني في الخلفيه. نعاود نحيد هاد الخلفيه الخضراء اللي بقى ليا نسر فوق الفيديو ديال البحر. اذا غنمشي عند ايفي فيزيال، لما بانش ليا بليس تبان ليا ايفي فيزيال هنا، كنكليكي عليها كيطلعوا ليا كاع لي ايفي فيزيال اللي كاينين. كاين سيبريسيون كولور، ليفي اللي بغينا نديرو هو نسيبريمي واحد الكولور اللي بغينا، الكولور اللي بغينا نسيبريمي حنا هو الخلفيه الخضراء. اذا كنشدها وكنجليسيها، اما نجليسيها هنا اما نجليسيها هنا على الفيديو اللي بغيت. كنمشي لبروبريتي. اذا هذا راه فيديو ماشي صوت، اذا غنمشي للبروبريتي ديال الفيديو. اذا غندير واحد لي زيفي على هذا الفيديو سميتو ايكل كيبول ايكرون فير. اذا بغيت ندير ليه روتاسيون، ندير ليه لي شيل، بغيت اولا انا بغيت نسيبريمي الكولور، سيبريسيون كولور. كنكليكي كناخذ بيبات كنمشي نسيليكسيون الكولور اللي بغيت نحيد هذا الكولور. اذا ها هو السيبريما، بقى لي قلب بوحدو، ولكن بقى واحد اللون شويه خضر على الحواف ديال ليغل. كنمشي للتوليرون كنزيد فيها، كنشوف ليغل تيبقاش بقيت غادي غيتمحى كله. اذا كنشوف انا فين تيبقاش ليا اللون خضر، كنزيد كملت راه تيبان اللون خضر بزاف حتى ما كيبقاش يبان مثلا اللون خضر. الا بديت كنقرا تيبان ليا ليغل كيطير. ممكن نغير هاد لي بارامتر تبان ليا شويه ديال الواقعيه. انا كنشوف ليغل هنا كاين بير، بغيت نصغرو كاين لي شال ديالو، كاين لوباسيتي اللي بغيت فيه ولا ندير فيه واحد لوباسيتي. اذا كنشوف ممكن نجيبو هنا ونزيد نصغرو. بغيتو في هاد الجزء غنقطعو لان هذا ما بغيتوش، نسيبريمي وتيبقى ليا. ممكن نديرو لي روتاسيون على حساب روتاسيون في زاد ولا اكس ولا يكراد. انت عندك بوزيسيون، نغير ليه البوزيسيون ديالو فين بغيت نحطو. من هنا كنغير البوزيسيون. الا غيرت غير هنا راه كيتغيروا هاد القيامه هما هنايا ديال اكس ويكراد وزد. مثلا بغيتو يكون غير هنا
إذن نعاود أنا درت الانترو، درت واحد ليماج، درت واحد التكست، ودخلت لي الفيديو ديالي ودرت بيناتهم واحد الترانزيسيون ومسحت ليهم الاوديو ديالهم ودخلت اوديو انا من عندي ودخلت واحد الفيديو عنده واحد الخلفيه خضراء كيفاش وزلتها وخليته مع جوج فيديوهات ولاو مندمجين في فيديو واحد كأن عندي فيديو واحد ومزومين. ملي كنسالي الفيديو عندي مثلا هاد المشتين بغيت نجروبيهم كلهم نديرهم تراك واحد كنسيليكسيوني كلشي وكندير ليه جروبي تيولي عندي في تراك واحد. إذا ولا عندي فيديو كاين جوج طرق. ممكن هاد الفيديو ندير ليه انغوجيستري سو سيف، إلا درت ليه سيف كيتسجل بهاد الامتداد كام بروج، هنا كيبقى يخدم غير في كامتازيا باش ندير عليه تعديلات. ولا بغيت نخرج فيديو انا يعني كاع استعملت كاع هاد لي فيديو بغيت نخرج فيديو انا ان بي 4 كنمشي للبارطاج. قلنا كامتازيا راه بين اداتين، بين لونغوجيسترومون والمونتاج كندير دابا، وفي الاخر نمشي للبارطاج باش نبارطاجي الفيديو. هاد الفيديو ممكن بارطاجيه فيشي لوكال باش نلوحو في البيرو عندي ونخرجو كفيشي، ولا ممكن نربط مباشرة القناة ديالي مثلا ديال اليوتيوب ونلوح مباشرة في اليوتيوب. غنخرجو فيشي لوكال. اذا تيقول لك اختار لي لو تيتر مثلا فيديو ان بي 4 فين بغيت تسجليه مثلا غنسجلو في البيرو. ثم لي زوبسيون بغيت تختار تغير لي زوبسيون. عندنا الديمونسيون راه هو قلنا 1920 في 1080 اتش دي. فريكون ديال لي زيماج في السكوند هي 30. كتمشي كتخليه بار ديفو وكتمشي كتقول لي اكسبورت. اذا كنتظروا قليلا اللي ما غاديش تستغرق واحد الوقت كبير. كامتازيا انك تصدر ليا الفيديو اللي كنعالج واحد المده قصيره. اذا غادي نشوفوا في الفيديو القادم ان شاء الله كيفاش نزيدو نخدموا على لي زيفي، نخدموا على تسريع الفيديو باش نسرعوا الفيديو. اللي كيكون عندي واحد الفيديو طويل ما كيفيش كلام كيفاش نسرعوا. نخدموا مثلا شنو عندي في بيبليوتيك لي زانوتاسيون في لي ترانزيسيون في كومبورتمون فهمي. اذا كنمشي للفيديو نمشي لسطح المكتب عندي نلقى الفيديو هذا نخدمو. نهضرو ها العنوان، ها الانتقالات، ها الطائر. إذا غنتوقفوا هنا إلى فيديو جديد إن شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.